شخص تستنجد به اذا حمل وطيس. اي الامام علي سلام الله عليه. حامد جاب نادي علي مظهر العجائب تجده لك لك كل هم وغم سينجلب ولايتك يا علي يا علي يا علي. ولاية علي حصني، ومن دخل حصني امن من عذابي. اكيد. شو تمثل لك هاي المقولة؟ يعني احنا تربينا عليها.